عليكم. اليوم جيتكم بواحد لا فيديو جديده. فيت هاد الفيديو هادي غتكون هي لا تروازيام فيديو في لا سيري اللي ديجا قلت لكم غادي ندير بالنسبه لي زونتروتيان بالنسبه لي زونتروتيان دومبوش ولا لي زونتروتيان بور l'alternance ولا ميم بور لي ستاج. فوالا. هاد لا فيديو هادي كيف قلت لكم ديجا في الاخر ديال لا فيديو اللي فاتت بلي غادي تكون هي فيديو على لونتروتيان بار سكايب باسكو l'entretien par Skype كتحتاجوه في plusieurs cas. parmi هاد لي cas bien sûr ملي كتكون عندكم لوفر اللي نتوما دفعتوا ليها ولا فوالا اللي غادي دوزو فيها لونتروتيان كاينه في اون اوتر فيل اللي بعيده عليكم متقدروش ديبلاساو اما باغ كونترانت دو طون ولا ميم باغ كونترانت يعني كوتي فينانسيي باسكو دي فوا يعني باش تمشيو لون فيل تقدروا تخسروه في غير ترونسبور اكثر من 200 اورو. دونك يعني باش ايفيتيو في الاخر انه يكون ان غوفي وتكونوا ضيعتوا وقتكم وفلوسكم على والو، من الاحسن تطلبوا ان انتروتيان بار سكايب. دي فوا كيكون بروبوزي من لو ريكروتور نفسه كيقول لكم واش تبغي دير معنا انتروتيان بار سكايب في الاول، بعدا يعني عاد من بعد الا كان بوزيتيف نعيطوا لك تجي عندنا ولا وميم كاين اللي ممكن يعني دير معاهم كلشي بار سكايب، يصيفطوا لك ميم لا كونفونسيون سيني كلشي تقادو بار سكايب. تمشي حتى النهار ديال لونتروتيان ديال بلوتو النهار اللي غتبدا فيه ستاج ولا الخدمه ولا الانترنت عاد تمشي عندهم يعني اون بريزونسيال تبدا معاهم نيشان. كاينين وانا كنعرف ديكا اللي دوزو بحال هكا. يعني فوالا كينفع في هاد لي كا هادو. وبيان سور كينفع في لو كا الا كنتو مثلا في هذاك النهار مثلا الا كنتو نتوما اون بيريود دو ستاج ديجا وكتقلبوا على ان بروميير امبلوا الوغ كتكون عندكم الوقت ضيق، يعني ما تقدروش اشاك فوا تمشيو عند الماناجر ديالكم وتقولوا لي فوالا راه خاصني واحد النهار ولا واحد الصباح باش نمشي عندي شي حاجه خاصني نديرها، ما تبقاوش تشرحوا شنو خاصك يعني اشاك فوا عندك شي حاجه. الوغ من الاحسن يعني كتقدر تاخذ ديك البوز ميدي ولا ابري 17 و12 انتروتيان بار سكايب. هذه من واحد الناحيه. اولا فوالا تكون عندكم اون جورني اللي فيها ان اكزامان باغ اكزومبل ولا فوالا يعني عندكم عندكم واحد سيمين ديكزامان ما تقدروش ديبلاساو فيها واخا في نفس لا فيل، تقدروا تطلبوا ان انتروتيان بار سكايب. اول حاجه بعدا ملي كتتفق نتا ولو ريكروتور انكم غديروا ان انتروتيان بار سكايب، اول حاجه كيسولك عليها هي ليدونتيفيون ديال سكايب. دوكو انا صراحه كنت وقعت في هذا البروبليم باسكو انا سكايب يعني كان عندي شحال هذه يعني قبل ما نجي لفرنسا وكنت نسيت على المود باس ديالو كلشي، يعني كان يعني ما كنتش كنستخدمه، يعني استخدمته غير شي فتره قصيره من بعد عمرني ما استخدمته. دوكو صافي ما بقيتش عاقله كاع واش كان عندي سكايب ولا ما عنديش باسكو شي شحال هذه. الوغ فاش جيت قالت لي يعني اول واحد يعني اول فورم اول انتربريز بروبوزات عليا ان انتروتيان بار سكايب، مشيت كنقلب مشيت كرييت كونت جديد وصيفط لهم. الوغ شنو وقع يعني الريكروتور قال لي بلي فاش كيدخل السميه والكنيه ديالي كيلقى بزاف كيلقى بون ما عرفتش انا كيفاش لقى بزاف المهم 4 ايدونتيفيون يعني 4 كونت بالميم نوم او برينوم كي ودوكو قال لي زعما الا واحد فيهم اللي ديالك انت. دوكو بقينا كنحاولوا اننا قال لي في الاخر تبقينا باش انا اللي غادي نعيط ليه يعني ملي يوصل الوقت باش كومسا نكونوا سور بلي راه يعني هاد لونتروتيان غادي يدوز يعني في الوقت ماشي عاد هو يبدا يطاطوني. فوالا هادشي اللي كان. دوكو انا شنو كنصحكم انه يكون عندكم واحد يعني تصاوبوا الكونت وتخليوه يعني في لوكا من يحتاجوا ديروا انتروتيان بار سكايب، يعني ما يكونش عندكم بزاف ولا سينو تكتبوا باسكو يعني ملي كتكون بروفيسيونيل كتكتب سميتك وكنيتك ولو بيغ ملي كتكون ديجا عندك ان اوتر كونت. دوكو حاولوا الا كان عندكم شي كونت واحد اخر تسوبريمي ولا شوفوا شنو غديروا. المهم الاحسن يكون عندكم ايدونتيفيون فيه سميه وكنيه ويكون غير كونت واحد اللي بهذيك السميه والكنيه. هذه اول حاجه. ثاني حاجه هي لا بونكtualité. الوغ ملي كنقولوا انتروتيان بار سكايب راه بحال ان انتروتيان هو اون بريزونسيال، يعني راه الا دار معاك الريكروتور مع العشرة سافو دير كو العشرة غادي يعيط لك هو وانت خاصك تجاوب سور بلاص، ماشي العشرة عاد غادي تكونيكتا ولا عاد غادي تشعل بيسي ولا تليفون ولا على حسب شنو غادي تستخدم. دونك العشرة خاصك تكون فريمون بحال راك في مشيتي للانتروتيان يعني اون بريزونسيال، يعني تكون لابس موجد قاد يعني صافي قدام ليكران ديالك تاكد بلي كلشي مقاد. وملي كنقولوا تاكد بلي كلشي مقاد فوالا من بعد نهضرنا على بونكtualité. بيان سور كاينين دو بوين اللي هما ليماج و لو سون. اول حاجه ليماج خاصك تكون يعني راه كاينين دي فوا كيجيو الناس يعني مثلا يعني كيكونوا لابسين يعني حوايج ديال الدار ولا حوايج اللي هما كيخرجوا بهم عاديين يعني ماشي حوايج ديال انتروتيان.
الو انا شنو كننصحكم انه ملي تكونوا غادي تدوزوا ان انتروتيان بيان سور حاولوا على الاقل داك الجزء اللي كيبان الفوق تكونوا لابسين فيه شي حاجه اللي تكون كلاس، ولا على حساب صراحه على حساب على حساب الدومين ديال الخدمه ديالكم. يعني الا كانت شي حاجه سورتو عندها علاقه بالكونساي ولا الدومين ديال الخدمه ديالكم، يعني خصكم تكونوا لابسين كلاس و بريزونطابل كما تنقولوا. فاش نيفو ميو تكون لابسين شي حاجه اللي تكون كلاسيك. سينو فوالا شوميز عاديه وهادي يعني راه سا باس. بالنسبه للصون بيان سور تاكدوا باللي الخدام عندكم في البيسي ديالكم ولا في يعني مدخلين يعني سكايب عنده لاكسي للصون باش والكاميرا بيان سور باش تبانوا مزيان. فوالا باش يسمعكم مزيان، باسكو اهم حاجه خاصكم نتوما توفروها للغوكروتور، هو خاصو يشوفكم مزيان ويسمعكم مزيان، حيت هو غادي يوفر لك هاد جوج حوايج. وبيان سور الحاجه اللي مهمه باش تضمن لي هاد جوج حوايج هي انك جو بريفير انك تكون بوحدك في هذاك لوندروا اللي غادي دوز فيه لونتروتيان. سواء الا كنتي في الدار تكون في بلاصه فيها بوحدك، سينو الا ما لقيتيش تقدر تمشي غير لافاك مثلا اقرب فاكولتي حداك وتقول لهم بغيت نريزيرفي واحد لاصال، تعطيهم الا كان عندك لاصال، الا كان عندك بلوتو لا كارت ديتوديون غادي يعطيوها لك فاسيلمون، غادي تدخل غادي صافي يعني تكونسونطرا تماك بوحدك. سينو تكون في الدار تكون بوحدك، يعني شي وقت اللي تكون فيه فريمون بوحدك باش تكونسونطرا، باش ما يهضر معاك حتى شي حد، وباش حتى الريكروتور ما يسمع حتى شي حاجه حداك من غيرك انت. فوالا لو بوين اللي غنهضر ليه مازال هو لورغانيزاسيون ديال ليكران ديالكم. ليكران ديالكم بيان سور غادي يكون فيها نتوما غتكونوا كتشوفوا راسكم كيفاش كتبانوا، وهذه حاجه اللي بوزيتيف ونيجاتيف. يعني في الاول كتشوفوا راسكم كيفاش غتبانوا للريكروتور، يعني كتاكدوا بلي راكم بريزونطابل، ولكن من بعد ملي كتكونوا كتهضروا انا جو بريفير ما تبقاوش تشوفوا في راسكم بزاف، يعني كيفاش كتبانوا ديك الساعه صافي خصكم تكونوا كتشوفوا في الريكروتور. سورتو الا كان الريكروتور صراحه كاينين سا ديبون، يعني دي ريكروتور كاين اللي كيبقى كيشوف يعني في الكاميرا، كاين اللي كيكون كيدير شي حاجه اخرى وكيهضر معاك او ميم طون. الا كان داك الريكروتور بيان سور يعني مركز عليك انت خاصك تركز عليه وتشوفيه يعني ملي تكون كتهضر معاه تشوف فيه. فوالا يعني تكون داك الكونتاكت فيزوال حتى هو مهم، واخا غير انتروتيان بار سكايب. ولكن ملي كنقول لكم اورغانيزاسيون ديال ليكران ديالك ماشي ضروري خاص نتا ليكران ديالك كامل، سورتو الا كنتي في بيسي تكون فيها غير انك كتشوفو هو كيشوفك. لا، تقدر تقسمها باغ اكزومبل على جوج ليكران ديالك، تقدر تخلي النص اللي هو كيشوفك فيه اللي كتشوفو انت بلوتو فيه، والنص الاخر دير فيه مثلا يا اما السي في ديالك يا اما لافيش دو بوست، شي حاجه اللي بغيتي تهضر عليها وما بغيتيش تنسى انك تقولها. فوالا يعني من الاحسن يكون السي في ديالك باش اي بوين هضر لك فيه على السي في يبان لك فين كاين وتفكر كيفاش كتهضر عليه وشنو بغيتي تقول في لي ديتاي. و لوفر دو بوست حيتاش ضروري غادي يسولك على ليميسيون وهذا، فمن الاحسن يكونوا قدامك ملي كتكون كتشوفهم احسن من ملي كتكون غير كتسمع. واخر حاجه اللي كونساي اللي نقدر نقول لكم هو يعني ما تكونوش متعطوا واحد الانطباع ديال انك بحال راك جيني وبغيتي غير فوقاش تسالي داك لونتروتيان باغ سكايب. يعني بالعكس، بينوا بلي راكم مرتاحين، ضحكوا مع الريكروتور. كاين دي فوا اللي كيقدر كيضحك معاك، يعني كيقول لك شي حاجه ما ديرش انت راك زعما راك ما ديرش فيها بروفيسيونيل بزاف، يعني عادي كما كنقولوا يعني خذ وعطي يعني في الهضره. يعني ماشي ضروري تهضروا غير على الكوتي بروفيسيونيل، يقدر يسولك على شي حاجه مثلا الا كنتي يلاه خديتي الدبلوم ديالك يقدر يسولك على شي حاجه بيرسونيل، فوقاش دوزتي سوتونس، واش داز مزيان. يعني تقدر تدخل معاه في دي ديتاي، خليه يحس بلي راك انت اون بيرسون اللي دغيا كتانتيغرا. حيت هادشي حيت الصراحه ملي كتكون اون بريزونسي كتكون قدامه، يعني كيشوفك كيفاش كتصرف، كيشوفك كيفاش الرياكسيون ديالك ملي كيسولك واحد اون سيغتين كيسيون. الوغ كو في سكايب يعني كيشوف اكثر كيفاش كتهضر ويعني حتى الصوت حتى النبره ديال الصوت، يعني ملي كتكون كتهضر بواحد الطريقه اللي كتبين على انك عندك واحد الكونفيونس يعني في راسك، كتزيد كتعطيه هو كونفيونس انه يبغي مازال يكمل معاك ويدير معاك دوطخ اونتروتيان. والله هذه كانت لا فيديو على لي زونتروتيان بار سكايب. لي ابري بيان سور كي بحال اونتروتيان بريزونسيال كيجاوبوكم واش غادي يكملوا معاكم بروسيسور دو ريكروتمون ولا لا. دي فوا لي النقطه اللي بغيت نزيدها لكم هي دي فوا كيكون ما كتكونوش عارفين نتوما مع شحال من واحد غادي دوزو لونتروتيان.
يقول كتفاجئوا فاش كتلقاو مثلا دو بيرسون في كاميرا يعني ولا هكا، يعني دي فوا كتوقع، ولا ميم 3 بيرسون. ما تبانيكيوش، يعني ديما نتوما فاش تهضروا مع الريكروتور راه شوفوا في الميل، راه دي فوا ملي كيكون داير الميل اون كوبي لدوطخ بيرسون، عرفوا بلي هذوك لي بيرسون حتى هما كيهمهم الامر، وبلي حتى هما غيدوزوا معاه لونتروتيان. يا اما يقدروا يدوزوا معاه لونتروتيان ديك الساعه نيت با سكايب، ولا يقدروا هما من بعد يكونوا غيدوزوا لكم دي زونتروتيان، يكونوا دي ماناجر ولا ودارهم اون كوبي باش يشوفوا بلي راه كونتاكتاك ويشوفوا باغ اكزومبل السي في ديالك فوالا. اي فوالا، كانت هذه هي لا فيديو ديال لونتروتيان با سكايب. ولا فيديو اللي ماجيه غادي نبداو فيها لي زونتروتيان اون بريزونسيال، وغادي نبداو نهضروا فيها على لي كيسيون بياج، لي كيسيون اللي خصكم تكونوا ديجا موجدينهم. وفوالا جيسبر كو ان شاء الله كلشي يدوز مزيان، وليسونسيال هو تكونوا ما تبانيكيوش، و جو سويت بون كوراج.